السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معاكم النهارده. إن شاء الله هنتكلم عن التهاب البنكرياس. التهاب البنكرياس ده في منه الحاد وفي منه المزمن، والحاد في منه البسيط وفي منه الشديد. إيه هي غدة البنكرياس دي؟ البنكرياس ده موجود في خلف المعدة، يعني ناحية الظهر، وبالتالي لما بيحصل فيه التهاب بيؤدي إلى وجع شديد جدا جدا ناحية فم المعدة. وإحنا بنعرف إذا كان المريض ده عنده التهاب في البنكرياس ولا لأ، من إن الوجع ده شديد. ده مش مغص، ده ألم، وفي نفس الوقت بيسمع في الظهر. فلما العيان يقول لي أنا الوجع ده بيسمع في ظهري، أبتدي أعرف إن ممكن يكون عنده التهاب في البنكرياس. كذلك العيان ما بيبقاش قاعد كده على بعضه، لا ده بيبقى مايل كده سنة لقدام. ابتدي بردك الاحظ الحكايه دهيت وافكر ان ممكن يكون المريض ده عنده التهاب في البنكرياس. في بعض الاحيان بتيجي يجي غممان نفس. في بعض الاحيان العيان ده بيجي يرجع. آه، الحالات دي احنا بنشوفها لما يكون الالتهاب ده حاد. طيب لو كان مزمن، لما يكون الالتهاب مزمن الاقي ان العيان ده عنده اسهال باستمرار، والبراز بتاعه دهني، وفي نفس الوقت العيان ده بيخس. ابتدي افكر ان ممكن يكون العيان ده عنده التهاب مزمن في البنكرياس، طبعا مع آلام متكررة في البطن. طب ايه اسباب التهاب البنكرياس؟ اهم سبب من اسباب الالتهاب البنكرياس الحاد هي حصوات المرارة. في بعض الأحيان لما بتيجي حصوة صغيرة تنزل من المرارة تعمل نوع من أنواع الانسداد في القنوات المرارية، وبالتالي البنكرياس القناة بتاعته بتتسد، وبيحصل نوع من أنواع ارتداد العصارة البنكرياسية. وطبعا البنكرياس ده مهم جدا في هضم المواد الغذائية، وبالتالي لما يحصل ارتداد للعصارة البنكرياسية للبنكرياس ده يؤدي إلى أن البنكرياس يحصل له نوع من أنواع الهضم الذاتي من العصارة بتاعته، وبالتالي بيحصل تلف للبنكرياس. طيب بالنسبة ده أهم سبب للالتهاب الحاد للبنكرياس. في أسباب تانية برضك مهمة. إيه هي؟ الأسباب المهمة زي مثلا يعني خبطة، أو أثناء عملية، وإحنا بنفتح البطن ساعات يحصل تروما أو خبطة أو جرح. كل الحاجات دي كلها ممكن تؤدي إلى التهاب حاد في البنكرياس. طيب بالنسبة للالتهاب المزمن، من أهم أسباب الالتهاب المزمن هي الكحوليات. الناس اللي بتشرب كحوليات بإفراط سنوات طويلة معرضين إن هم يحصل لهم التهاب مزمن في البنكرياس. طيب في برضك من ضمن الأسباب الناس المدخنة، ده ممكن يؤدي إلى التهاب حاد في البنكرياس، ممكن يؤدي إلى التهاب مزمن أيضا في البنكرياس. من ضمن الأسباب أيضا بعض الأدوية، زي الأدوية اللي هي مخفضة للكوليسترول، بعض الأدوية اللي بتعالج السكر، بعض الأدوية اللي هي أساسا بتعالج حالات ال HIV. وأيضا مريض ال HIV معرض أيضا إن هو ممكن يحصل له التهاب في البنكرياس. يعني ممكن يحصل له بدون حتى الأدوية اللي هي بيتعالج بيها، يعني هو نفسه الفيروس نفسه ممكن يعمل التهاب في البنكرياس. طيب زي ما اتفقنا منه الحاد ومنه المزمن. طيب بالنسبة للحاد، زي ما اتفقنا بيحصل نوع من أنواع الالتهاب، ألم شديد، غثيان، قيء. آه، طيب بالنسبة للمضاعفات، لو الحالة شديدة قوي قوي ممكن ده يؤدي إلى فشل في الكلى، ممكن يؤدي إلى استسقاء، ممكن يؤدي إلى فشل رئوي، ممكن يؤدي إلى ارتفاع في درجة الحرارة مع صدمة، الضغط يوطى.
طيب كل دي من ضمن المضاعفات بتاعة التهاب البنكرياس. طيب إحنا اتفقنا عن الأسباب اللي هي بتؤدي إلى التهاب البنكرياس. برضك من ضمن الأسباب اللي بتؤدي إلى التهاب البنكرياس زيادة الدهون الثلاثية، ناخد بالنا من الموضوع، وفي نفس الوقت زيادة الكالسيوم أيضا دي بتؤدي إلى التهاب مزمن في البنكرياس. كل الأسباب دي هي نبقى واخدين بالنا منها. من ضمن الناس اللي معرضين أكتر يجيلهم التهاب في البنكرياس الناس اللي عندهم سكر من المجموعة التانية اللي هي أساسا بتاخد أدوية المخفضة للسكر، أقراص مخفضة للسكر، دول معرضين ان يحصل لهم التهاب في البنكرياس. في بعض الحالات بنلاقيها عنده استعداد وراثي ان هو يجيله التهاب في البنكرياس. طبعا في بعض الاحيان بتحصل عدوى، يعني مثلا بعض البكتيريا ممكن تؤدي الى التهاب البنكرياس زي حمى التيفود. في بعض الفيروسات ممكن تؤدي الى التهاب البنكرياس زي النكاف. كل الحاجات دي كلها في بعض الديدان زي الاسكارس تؤدي الى التهاب البنكرياس. في بعض الفطريات زي الاسبرجيلس ممكن يؤدي الى حدوث التهاب في البنكرياس. طب بالنسبه للتشخيص ازاي احنا بنشخصه؟ اولا بنعمل اللايبيز، انزيم اللايبيز، والاميليز. الاثنين دول مهمين في التشخيص. لو لقيناهم اعلى من 3 اضعافهم بنفكر ان ده عنده حاله التهاب في البنكرياس. ايضا بنلجأ للاشعاعات. بنعمل اشعه تلفزيونيه ممكن نلاقي حصوات عامله انسداد مراري، وعشان كده احنا دايما ننصح الناس اللي عندها حصوات وخصوصا الحصوات الصغيرة ان هم يعملوا العملية ويشيلوا المرارة بالحصوات عشان ما يحصلش الانسداد ده. ايضا من ضمن الادوات اللي احنا بتساعدنا في التشخيص الاشعة المقطعية، الرنين المغناطيسي. في بعض الاحيان بنلجأ لمنظار زي الاندوسكوبيك ريتروجريد كولانجيو بانكرياتوجرافي، ده بيفيدني في التشخيص وبيفيدني ايضا في العلاج. طيب بالنسبه للعلاج، العلاج لو هو حاله حاده بنوقف الاكل والشرب، بندي محاليل، بندي اكسجين، بنحاول بقدر الامكان نحجز العيان، وبنحاول بقدر الامكان ناخد بالنا منه عشان ما يحصلش اي مضاعفات. العيان بيتحسن. اهم حاجه برضك بدي مسكنات قويه، زي ساعات في بعض الاحيان بدي مورفين، بدي بيتادين، لان الوجع بيبقى شديد. اما لو الحاله من النوع الشديد اللي هي الحاده بنضطر نحجزه بقى في عنايه مركزه، وبرضك بدي مورفين وبدي بيتادين، وبراعي بخلي بالي من الاكسجين. بحاول بقدر الامكان ادي محاليل كتيره، لان العيان ده ممكن يحصل له شوك، يعني صدمه نتيجه استسقاء ونتيجه فشل كلوي ونتيجه فشل رئوي، فناخد بالنا من الموضوع دوت. النقطه الثانيه اللي احنا بنحاول بقدر الامكان ناخد بالنا منها هل المريض ده يعني حالته كويسه ولا حالته سيئه. بقدر انا اقيم الحاله بتاعته على عده عوامل. يعني لو العيان ده فوق السن ال 55 سنه بقلق منه. العيان ده لو السكر بتاعه عالي قوي برضك بقول لا، ده اساسا حالته ممكن تتدهور. لو العيان ده الاكسجين بتاعه ناقص، او لو لقيت الكالسيوم منخفض، او لو لقيت الزلال بتاعه منخفض، او لقيت انزيمات الكبد بتاعته عالية، او لو لقيت البولينة عالية. كل الحالات دي بتديني انطباع هل العيان ده حالته خطيرة ولا حالته بسيطة. طبعا احب الفت النظر ان البنكرياس ده بيتلخبط معانا في حالات كتير في التشخيص. يعني حالات كتير قوي كنا بنفتكر ان ده عنده قرحة في المعدة او وجع في المعدة
او التهاب في المرارة ويتضح فيما بعد ان ده عنده التهاب في البنكرياس. وبالتالي مهم جدا جدا ان احنا نحط في بالنا تشخيص التهاب البنكرياس. اشكركم جزيل الشكر، ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.